ألف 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 مبروك. أنا وماما فرحانين وفخورين جدا بتخرجك يا دلوعتنا. أحبك بابا. I love you dear. I am always proud of you. I love you so much. Hi dear. You are my lovely girl. You are my best friend and I'm so proud of you. I love you, Trello. بنتي وحبيبتي من أحمد الزمن أجمل مولودة وكنتي بتحبك قلب مامي روح قلب مامي بحبك أوي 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 مبسوط بيكي دايما مبروك النجاح والتخرج يا حبيبتي ويا رب دايما تكوني متفوقة وتحققي كل اللي نفسك فيه دايما وتكوني أشطر دكتورة أسنان في الدنيا دي كلها بحبك أوي أوي منى أنا صالح الديني أحب أرسل رسالة يا بنتي الغالية سين أحب أقولها أحبك كثير أنتي سر سعادتي ونور حياتي ضحكتك الحلوة تلون حياتي أنا مرة سعيد لما شفتك تتعلمي أشياء جديدة ومفيدة حتى لما تكبري تكوني قوية وأم عظيمة ومثالية الله يحفظك ويرعاكي تخوض الحلوة أحلى مرة في حياتي كلها أحلى بنت فخورة بيكي جدا في أي مكان كل كلام حلو بسمعه عنك يا رب دايما من نجاح لنجاح بحبك ماما رضوضة قلبي وفرحة عمري صاحبة القلب الطيبة والابتسامة الجميلة رغم أنا فخور بيكي فخور بيكي جدا وبحبك لأعلى درجة وأنت أجمل بنت في العموم وأتمنى من الله أن يبارك فيكي وتكوني دائما من المتفوق ومن نجاح لنجاح ان شاء الله. ابن الطاهر الحبيب انا حبي الحسن يا اغلى الغوالي لا هي كلمات تعبر لك عن مدى حبي لك وافتخاري بك يا عزيزي. كم انا محظوظه انك ابني يا حبيبي الغالي. تعكس العبارات والكلمات عن وصف مدى حبي لك يا ابني العزيز. يا قطعه من قلبي ومن روحي. اللهم اجعلك يا ابني شابا يفتخر به القريب والبعيد ولا تريني فيه سوء ولا قوم حب اجعلك من عبادك الصالحين احميني واستلهم باسمك المتين من شياطين الانس والجن يا رب العالمين الحمد لله الذي بلغني ما احب في من احب فرحتي بتخرجك لا توصفها الكلمات يا عزيزي سعادتك وانجازك فخرا لي الف مبروك التخرج ابني الغالي عسى فرحة تخرجك تضوي باقي سنينك وعسى التوفيق حليفك بكل خطواتك حبيبي ألف مبروك التخرج يا عزيزي يا حبيبي بسم الله ابن العزيز الحسن مبروك التخرج فأنا فخور بك يا حبيب أباك وأمك وأتمنى لك مزيزا من التقدم والنجاح وأسأل الله أن يحفظك و من كل شيء وبركاته. لوني بالنوت الحلوة وبور فرحتي. بتمنى يا رب تحققي كل اللي انت بتتمنيه واشوفك احسن واحدة في الدنيا كلها. بحبك يا لوني. فهمتي حبيبتي ربنا يبارك فيك ويجعلك من عباد الصالحين دايما في نجاح متفوق بفضل الله وقرة عيني. بحبك يا حبيبتي.
ثاني حبيبة قلبي وأول فرحتي، لكن كنت قوي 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 وبحبك أكتر من أي حد في الدنيا. بحبك علشان أنت مؤدبة وهادية ولطيفة، وبتحبي صحابك وبتسمعي كلام التيتشر وبتسمعي كلام مامي وبابي. أنا مبسوطة بيكي قوي وبفضل أحبك لحد آخر يوم في عمري. جودي الحلوة، جودي الشاطرة، أنا بحب شديد شديد شديد، وأنا I'm so proud of you because you are a nice girl، جميلة، تسمع كلام بابا، تسمع كلام ماما، وبتحب أختك كمان البيت، وعايز أقول لك مبروك التخرج، next year هتمشي للجريد، جريد 10، وأنا عارف البيت شاطرة، هتكوني متفوقة. وبالمناسبة دي أنا هجيب لك هدية أنت بتحبيها شديد شديد شديد، وحوديكم تلعبوا في البلاي جراوند بالرولر سكيتس. يلا باي، I love you. جودي يا روح ماما، يا نور عيون ماما، كان أحلى يوم بالدنيا. ماما ربنا اداني الهدية اللي هي أنت، هي أحلى بنوتة في الدنيا. ماما فخورة بيك جدا، بتحبك خالص، تتمنى تشوفك في أحسن حال. I'm so proud of you. I love you so, so, so much, my lovely baby. إلى ملك الصغير، إلى حبيبة برت عيني لما، اليوم كم أنا فخور بك، وأنا أراك بروض التخرج، وتمر في ذاكرتي شريط حياتك منذ البداية، كيف كان يومك الأول، يوم ولادتك، وكيف كانت كلماتك الأولى، وكيف كان يومك الأول من المدرسة، كلها أذكرها جيداً، وأشعر بالفخر الشديد لأني أراك اليوم وأنت تجاوزين هذه المرحلة. فأسأل الله لك التوفيق والنجاح، ومن تقدم إلى تقدم، من ازدهار إلى ازدهار، وأن ترفعي رأسي ورأس أمك، وأن تحسدي سمعك، وأن يبارك لك الله في كل خطواتك. أسأل الله لك التقدم والنجاح، مع تحياتي والدك فيصل محمد أحمد. يا أول من تخرج اليوم وأحلى من تخرج اليوم، وهنيئك بتخرجك وبداية حياتك العلمية، وانتهى هذه المرحلة ودعي مرحلة جديدة مميزة ومتفوقة دائما بإذن الله، وكل لك نجاح والتفوق. أحبك جدا حبيبتي وأختي وصديقتي وبنتي. I love you too, too much. مرحبا، كيفك حبيبي سلمان؟ أنت حياتي وقلبي وعمري كله، حياتي، الله يسعدك. أنا فخورة جدا فيك ماما، أنا فخورة جدا بنجاحك، إنك شاطر وذكي في الدراسة. أنا سعيدة جدا فيك ماما، إن شاء الله أكبر ما أشوفك بالشيء اللي أنت تحبه وتتمناه يا رب. I love you ماما. مرحبا سلمان، كيفك بابا؟ مرة مرة مبسوط بنجاحك يا بابا، ما شاء الله عليك دائم ولد مؤدب، تسمع كلام بابا وماما، مرة شاطر بعد بدراستك ما شاء الله. إن شاء الله أني أشوفك بأحسن مناصب يا رب،